القضية هذه ميريكان حاروا معاها، هاد الرطوبه. ميريكان شنو داروا؟ شنو هو اللي غادي تفيدنا وتفيد الناس اخي مصطفى؟ شحال من الناس دابا كيكون عندهم مشكل تحت من الحيط. هنايا راه كانت هاد البلاصة هادي كاملة هادي. دابا نحط لكم التصويره كيفاش كان هاد الشيء هذا، كيفاش كان داير. دابا شرح لنا السي مصطفى. تقشر الحيط، gratter مزيان. مزيان. Grattage مزيان، تيبقى غير مرطوب. كتجيب السيمه بيضاء. كتحرقوا بعدا. لا، هذيك عاوتاني طريقه اخرى. المهم هادي garantie، هادي 100. هادي في 100%. Gratter الحيط، gratter مزيان، gratter يبقى غير المرطوب. كتخلط ستيكا ولا colle ديال faïence ولا colle ديال rexine. كون مزيانه، تخلطها مع السيمه بيضاء. ديرها mastic. Mastic. كتضرب première couche directe على المرطوب، باش الا كان المرطوب مسوس ولا شي حاجة كيولي كيولي ناضي. هذا. هي. كدوز لك. هذه الخطوة الاولى. الخطوة الاولى. من بعد كتشد l'enduit ديال l'humidité، كيضرب بالمواس. ها هو، ها هو enduit flex. ضد الرطوبه. داخل الداخل والخارج. كيخدم داخل la façade. تيخدم الداخل. ومضاد للرطوبه، شتي؟ هذا كيصحح لك الحيط، تيزيد عاوتاني. هذا راه ماشي اشهار هذا الشركه، المهم حنا تنقولوا. اي ماشي، المهم انا l'enduit كاين ديال سبليون، كاين ديال هذا. غير هذا المهم جوده مزيانه. ايوا، هذه طريقه مهمه. كدوز عاوتاني deux couches ديال l'enduit. تريقل الحيط مزيان. وكدير له couche ديال rexine. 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 فوق داك l'enduit كتشد هذا الالومنيوم. كتلصقو عليها. بحال كيما درتي بحال دابا هنا. تمام، هذه كتلصق على ديك ال colle، كتمشي معها فيما كانت ديك. حتى كيولي بحال ما يولي هذا plat. الومنيوم. هذا الومنيوم هذا. اللي راه هذا راه الومنيوم، كتلصقو، تتخليه 24 ساعه. حتى كينشف مزيان، كدوز له couche عاوتاني ديال primation ديال الفينيل. وتجي تخدم l'enduit ديالك عادي. كيتحك l'enduit، دوز له الفينيل ديالو ولا اللي بغيت دوز عاوتاني. معمرو صافي. معمر صافي، ما كاينش. هاد القضية هادي ميريكان حاروا معاها، هاد الرطوبه. ميريكان شنو داروا؟ شنو لقاو الحل ديالها؟ هو croisé double. Croisé، كي croisé يديروا الحيط مضوبل. الحيط مدوبل. حاروا مع هاد القضية هادي. الحمد لله المغاربة عندهم كاين الحل. كاين ما الحل. كاينش. الومنيوم ما صافي، تيحبس داك الرطوبه، ديك الملحة ديال البحر، الرملة كيكون فيها الملحة ديال البحر وهذوك. ولكن هادشي راه من بعد حتى كتريطيه، كدير ليه ديك ال colle. كدريسي الحيط Colle flex مزيان. وكدريسي مزيان. ما ديرش l'enduit غبرة ولا مثلا l'enduit عادي، لا. خاص بالرطوبه. OK. كت préparer الحيط مزيان، تصحو، عاد كدير الومنيوم. والالومنيوم خصك ديرو على الحيط يكون مقاد، ما يكونش الحيط دريسي. باش ما يتثقبش الالومنيوم. ما يتقبش الالومنيوم، ولا يتقب يبقى بحال دابا. خرج. يبقى هذا يبيرج، ماشي اللي كاين. تبارك الله عليك السي مصطفى. السلام عليكم. في اطار باش ما نخرجوش من الضو، حنا والسي مصطفى دائما كنتلاقاو في les chantiers، كنبرسطو، كندير ليه الطرونشيات، وهو كيجي فيني لنا عاوتاني. وكيقاد المسائل. هادشي اللي كاين. أوه، السي مصطفى تبارك الله. والصباغ هو الاخر دائما هو. الرباط سلا، الرباط سلا، السي مصطفى في الرباط سلا، خصك شي حاجة مرحبا. Décoration générale. عنده الانستغرام ديالو تا هو كاين، عنده التيك توك ديالو والرقم التليفون ديالو. خيال. اي ديكور. اي ديكور، باسطا ماموريكس. الله يعطيك الصحة. تبارك الله عليك اودي مصطفى. ال monocouche. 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 واش هي monocouche ولا monocouche؟ Monocouche. واش كتقول لها انت monocouche؟ حنا شماليين. انتم جبالك. يا اخي محمد شني عندك؟ شنو عندك راي؟ شعب حيط مريقل صافي، كيبقى يبان لك لا الومنيوم لا فينيل. شيء هذه دابا l'enduit فوق الومنيوم، درنا الالومنيوم ديالنا. دابا ندوزو له l'enduit، نشوفو يتحك، نديرو الطريقة الاخر، ديكور اللي بغينا. ندوزو الفينيل ديالنا عادي، صافي، و l'humidité bye bye.